يا صباح الخير عليكم. ازيكم عاملين ايه يا احلى متابعين في الدنيا؟ اهلا وسهلا بيكم، واهلا وسهلا بكل المتابعين الجداد اللي دخلوا القناة واللي كمان موجودين في القناة من الاول. اهلا وسهلا بيكم كلكم. اتمنى ان كلكم تكونوا بخير وبألف سلامة وصحة يا رب العالمين. انا بغيب عليكم شوية بس برجع لكم بروتين جبار، روتين يشجعكم ان انتوا تقوموا بصوا تقلبوا الدنيا كلها. ان شاء الله تكون الايام اللي جايه كلها خير وبركه وسعاده علينا ان شاء الله. داخلين كده على موسم الشتاء، ان شاء الله يكون كده شهور الشتاء تكون شهور كده مليانه كلها بامطار الخير والبركه والرزق وكل حاجه حلوه ان شاء الله باذن الله. ايام ربنا كلها حلوه، فلازم كده نستقبلها بطاقه ايجابيه، بشوية حاجات نعملها كده تغير المود وتغير الجو اللي احنا فيه. وبالنسبة لنا احنا تغيير المود والجو ان احنا ننظف البيت. يعني اعتقد اصدقوني كلكم كده، اول ما بننظف البيت تنظيفه كده جامده كلنا بنحس بقى بطاقه ايجابيه وبنحس براحه نفسيه جميله. بعدها بنحس بتكسير في العظام وبتورم في الرجلين، بس مش مشكله. يومين 3 وبنبقى زي الفل. فانا النهارده الفيديو النهارده تكمله لسلسله روتينات الشتاء اللي احنا عاملينها مع بعض. الغرف عندنا خلصت الحمد لله، نظفناها. لسه عندنا الريسبشن، فانا قبل ما ادخل الريسبشن اعمله قلت لا انا لازم انظف البلكونه كويس الاول، علشان يعني ما يدخلش جوه اي تراب تاني. بعد ما انضف خلاص تبقى بره نضيف، فبينضف لي جوه. انا البلكونه هنا بدأت ان انا انظف فيها جزء بجزء، اشيل حاجات. شلت اول حاجة الكراسي بتاعتها، غسلتها كويس قوي في التويلت، وسبتها بقى تصفي ميتها كويس على ما يكون انا يعني ايه نظفت البلكونة. انا البوتات دي كان فيها زرع وكان بيبقى شكله تحفة، بس للأسف الراجل اللي كان عامله ما كانش مجمده كويس قوي، فكان اقل هوا يروح مطيره. فان شاء الله باذن الله نجيب غيره. انا كان عندي كده ورق الشجر ده حطيته بالشكل ده يدي بس منظر شكله حلو. الحمد لله البلكونه بقى شكلها حلو قوي. هي دلوقتي مش محتاجه اللي انا بعمله ده، هي كانت في الوقت ده محتاجه كوبايه قهوه وحاجه حلوه كده معاها، ونقعد بقى فيها يعني ايه نستجم. عايزه اقول لكم اصلا ان اليومين دول الجو تحفه، الجو حلو قوي، فالواحد عايز يفضل دايما قاعد كده في الهواء الطلق. هنا دخلت بقى جوه للمعركه اللي جوه، غسلت الركنه كويس، وبعدين غسلت كمان كراسي السفرة عندي. هو يبان عندكم ان في بقع، بس هي دي مش بقع، دي ميه بس لسه ما نشفتش. اوكي، بتكونش بس واضحه قوي في التصوير. هي والله الحمد لله مفيش كان فيها اي بقع خالص، لا الركنه ولا الكراسي، بس هو بيبقى تراب يعني مش اكتر. هنا بقى بدأت ان انا كمان اغسل الكرسي ده. طبعا انتوا بتشوفوا السرعة دي، يعني انا اتمنى ان التنظيف يبقى بالسرعة اللي انتوا بتشوفوها في الفيديو، بس لا الواقع الواقع اصعب من ده بكتير. انا اصلا مش بصور لكم كمان كل حاجة، يعني انا في اجزاء كتير قوي مش بعرف اصورها، فدي كده مقتطفات من اللي انا بعمله. طبعا هنا انا وصلت للقطعة الاثرية اللي موجودة في كل بيت، فالقطعة دي احنا بنعملها بحذر شديد جدا. يعني انا وانا بعملها في الوقت ده كنت حاطة ايدي على قلبي، كنت خايفة موت ان اي حاجة تتكسر مني. لذلك انا كنت لو تلاحظوا بعمل يعني كل كام كوباية او كام كاسة او مش عارفة ايه كده اعملهم، اعمل كام واحدة وبعدين انشفها واشيلها في جنب. كنت بخاف مثلا كوباية تيجي فوق التانية بتاعة تتكسر وكده، فكنت بعملهم بحرص شديد جدا، عشان كنت خايفة اي حاجة تتكسر منها يعني. القطعة دي أثرية، هي أثرية فعلا، احنا ما بنجيش جنبها، بس أنا ناوية والله يعني أبدأ أستخدم منهم، يعني ليه لأ. أنا يعني أنا ضامنة عمري، لا لازم الواحد كده يستخدم حاجته ويستمتع بحاجته كلها ويحافظ عليها في نفس الوقت. لان كمان الحاجات دي عادت غالية جدا، يعني هي كانت جاية بمبالغ كبيرة وما زالت بمبالغ اكبر.
فالواحد لازم يحافظ على الحاجة علشان اللي بيروح ما بيجيش غيره بصراحة. هنا بقى بدأت انضف جزء بجزء لحد ما كله بقى نضيف الحمد لله وزي الفل. وهنا بقى دخلت على الجزء بتاع البوفيه والسفرة. انا عندي البوفيه ده برضو فيه صيني وكده، شلته وغسلته ونضفته، بس ما صورتش بصراحة الجزء بتاعه ده. انا بنضف مثلا الجزء بتاع السفرة ده انضفه كله بالحيطان بكل حاجة حواليه بالنجفة اللي فوق بكل حاجة، واخلصه واروح للجزء اللي بعده، علشان بس ايه منساش حاجة. هنا كنت خلصته ورحت بقى، كانت في الوقت ده الركنة كانت نشفت الحمد لله. شلتها بقى من مكانها، حركتها وبدأت ان انا انضف وراها كويس الحيطان والجدار اللي ورا ده كله نضفته كويس. وكمان جبت بقى مية سخنة بعدها وحطيت فيها كلور واي بقى مسحوق او منظفات عندك، كمان معطر بقى كتير عشان الريحة كده تفضل ثابتة وحلوة في الارضية، وبالمقشة. وفضلت بقى ان انا انضف كويس في البلاط عشان لو في مثلا اي حاجة لازقة عليه او كده ينضف كويس. ما استخدمتش الموب النهاردة خالص بصراحة. قلت لا اليوم يعني خلاص الموب دي عايزة ما يكون ايه تنظيفات كده على السريع، كمان تنظيفات دي لا، عايزة بقى يعني ايه واحد لازم فرشة بقى وكده. فبس الحمد لله الجزء ده خلص ورجعت الركنة مكانها. انا في الوقت ده كانت الستارة كمان خلصت وركبتها، بس ناقصها بس ان هي تتكوي. بس بصراحة انا ما قدرتش اعمل ده النهاردة، خلصت كل الريسبشن كله ما عدا بس ان انا المفروض اكوي الستارة وافرش السجاد. بس انا كمان مرضتش افرش السجاد غير كام حاجة بس عايزة اعملها كمان عندي في المطبخ، هعملها بكرة ان شاء الله. وبعد كده افرش بقى كل سجاد الشقة مع بعضه، يعني علشان بس ما يبقاش فيه جزء وجزء وحاجة تتبهدل تاني لا. قلت خلاص انا يعني التنظيف العميق ده خلصناه الحمد لله، بكره بقى نمسح كده مسحه على الخفيف بعد ما نخلص المطبخ ونعمل ايه نفش بقى السجاد ونفنش بقى على كده الحمد لله. نكون خلصنا على خير. بس كده. انا هنا في الجزء بقى اللي جاي ده الجزء بتاع ايه الجزامة. برضو نضفته كويس. الجزء ده اصلا عندي مش بيتطرب قوي لانه بعيد عن البلكونة وكده، هو قريب من الباب بس مش بيجيله تراب يعني. بس كده ان شاء الله يكون فيديو النهاردة عجبكم، واتمنى ما تنسوش تعملوا له لايك وكومنت وتشتركوا في القناة، وما تنسوش تكتبوا لي كومنتات حلوة كده زيكم تشجعوني، وكمان زي ما شجعتكم النهاردة انت كمان تشجعوني في الكومنتات. وبس كده اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، ويلا سلام.